السلام عليكم احبائي، مرحبا بكم في قناه كويزين ميسا. avant de commencer notre vidéo نتمنى منكم تشتركوا في القناه نتاعي وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبلا ما نقولكم ديروا جيم هذا لا فيديو بيان سور اذا عجبتكم. في الوصفه تاع اليوم غادي نخدموا زيت النعناع. هذا زيت معروف جدا بالفوائد نتاعه. انا حبيت اليوم نجيب لكم فوائد هذا الزيت، يعني قبل ما نبداو الوصفه نتاعنا ونصنعوه منزليا حبيت نجيب لكم عليه فوائد ونفيدكم معايا. هو زيت النعناع يعمل على منح البشره الجافه الزيوت الطبيعيه التي تحتاج اليها وتعيد لها الالوان، يعني يوحد لون البشره، يعمل على تفتيح البشره، ينحي الانتفاخات اللي تحت العين وينظف البشره. زيت النعناع ايضا معروف بفوائد اخرى اللي هي تقضي على القشره اللي تجي فوق الشعر، يخفف من الحكه في الشعر، يعني نقدروا نخلطوه مع زيت الزيتون ونديروه في شعرنا يعني لمده نصف ساعه، يعني يعزز الدوره الدمويه ويقوي نمو الشعر. بالنسبه للفوائد زيت النعناع بالنسبه للجسم، يعني هو علاج، يعني له قدرة على التخفيف من القولون العصبي والانتفاخات والعسر الهضم، علاج حرقة المعدة، علاج الإجهاد والإرهاق، تحسين الذاكرة والتركيز، يعمل على تخفيف من الغثيان الصباحي، ويساعد على علاج التهابات الفم. بالنسبه حنا الفائده المهمه اللي نحتاجوها يعني في هذا الوقت اللي راه عندنا فيه مرض الكورونا، زيت النعناع مفيد جدا، له دور قوي في علاج امراض الجهاز التنفسي، ويعمل على علاج التهابات الجيوب الانفيه والتهاب القصبات الهوائيه، وهو مفيد ايضا في السعال، في التقليل من السعال واذابه البلغم، ولهذا يدخل في تنقية الصدر والشعب الهوائية. يعني هو بالمختصر هو علاج فعال، يعني بالنسبة للناس اللي عندهم ضيق في التنفس، وسيرتو في هذا الوقت اللي رانا فيه عندنا الكورونا اكسيتيرا، وربي يشافينا كاع. نتمنى نكونوا تتبعوا هذه الوصفه تاعي وديروه في الدار يعني بلا ما تشروه، يعني يعطينا نتيجه هايله. بالنسبه للوصفه عندي هنايا نصف كاس تاع زيت عادي نباتيه، عندي هنايا نعناع نكون نقيته ونشفته غايه، وعندي هنايا بيان سور بواط نتاع زاج لازم تكون منقيه ومعقمه مليح بالجافيل، وتكون نقيه ما يكون فيها حتى بكتيريا. واش نديرو هنايا؟ نفرغو هذاك النعناع اللي عندنا في هذيك لابواط، نزيدو عليه هذاك النصف كاس تاع زيت نباتيه. هنا بالنسبه للزيت ما نديروش زيت الزيتون لانها زيت ثقيله شويه وصعيبه باش تتشرب الفوائد نتاع زيت النعناع. من المستحسن انا نديرو زيت نباتيه لانها خفيفه وعندها القدره انها تمتص جميع الفوائد اللي في هذا الزيت. كما كتشوفوا غادي نفرغوا هنايا كاع هذاك الزيت اللي عندنا، يعني حتى يتغطى هذاك النعناع. من بعد نغطوه مليح. واش لازم هذا النعناع نغطوه غايه، لازم يكون في بلاصه مظلمه، يعني اللي عندها بواط نوار من المستحسن ديرها فيها. انا ما عنديش، دونك واش غادي ندير؟ غادي نجيب هنايا الومنيوم، غادي نغلف كاع هاد لابواط بالالومنيوم كما راكم تشوفوا كما غلفتها هنايا، ونغلقها مليح ونديرها في بلاصه تكون فيها الظلمه، يعني نخلوها واحد من سيمانه حتى لديجور، يعني شاك فوا هكا نحكمها نخلطها شويه ونرجعها لبلاصتها من سيمانه حتى لديجور، ومن بعد نصفيها. دونك هنايا يولي عندي زيت نعناع ويولي زيت مفيد جدا للبشره كما قلت لكم، ومصنوع في المنزل. والى اللقاء في الوصفه القادمه ان شاء الله.